قلنا كما قلنا العائلة الكبيرة والعائلة الصغيرة تاع هلال اللي كانت لها دور كبير في بروز هذا اللاعب. الحمد لله. Bon. Soutien moral. Voilà, le soutien moral, le soutien familial, c'est الوالدين ما كاع jamais يقولوا لك حاجة تديك الهلال. كاع صوالح. كاش منها كاع. كل شيء. كاع صوالح. كاش منها والديك يكرهوا. هو يروح déplacement في رمضان، انا نسيبني قارع له عن ساك. صراحة والله ما نساها كاع. كنا صغار علينا واجب. كنا صغار، ما كانش الظلمة. هذا واجب تاع والدين. هذه هي لازم. وهذه الطريق طريق مليحة تاع وليدك يلعب football، حاجة عظيمه. Ça fait beaucoup، الناس كاع تعرف، الناس كاع تبغيه. هذا هو. والله ما يسهل، ما يسهل وليدي، ودروك باه تنجح في ال sport. Ça coûte. Ça coûte، وشيء كي تدي دعوة الخير من عند والديك. صح، هذا هو الصح. هذاك هو الصح. كي تشوف كي تدي دعوة الخير من وين عند ما تمشي، والديك وين ما يكونوا تمشي. راضيين عليك. واه، صح. الحمد لله. وين انا قلت لك هاي وين تروح، وين تسيب باب المفتاح. والله وين راح، والله وين صب باب المفتاح. الحمد لله. انا عيطوا لي من الجزائر des grands joueurs، يقولوا لي شي، يقولوا لي وهذه نفتخر بها. صحابي اللي نعرفهم اللي joueurs. يقولوا لي يا الحاج عندك ما جبت، والله انا نبدا نبكي. الحمد لله. يقولوا لي عندك طفل مربي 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 ما شاء الله. لا لا، هي دوك تلعب مع les équipes تاع تربح لعب. يبغوا واش لاعب. شاهد. الدنيا ما تحب. والله ال football فرصة. هذا. شوف. ما كان والو. انا هلال عمره ما راه في الله يسوق وما جا قال لي فلان دار ولا فلان ما دار. الحمد لله. Jamais, jamais. خير نلعب بالجدار. الحمد لله. قال لي نبغي كاع الناس. هذه هي. هذه هي، واللي يبغي الناس كاع، الناس فان كاع تبغيه. لا، شوف كيما تلعب مع équipe واحدة اخرى تلاقى مع l'équipe nationale. والله des joueurs. Ah oui، ما كان والو كاع. بسهولات. تيب. بسهولات. تيب واحد ancien عليك اللي هو يدخل في ارواح و normal. مرحبا بك عادي. صح، انت كي داير معاه j'ai مشاكل. Beaucoup. Oui. صح، معليش انا poser له هاد la question: شنو اللاعب اللي كنت ريح، اللي تعلمت منه بزاف واللي افتقدته هذا العام؟ موسى بكري. لا لا، موسى راه حنا Non. مازال في ال live. Non، اللي ورالك بزاف، اللي تعلمت منه بزاف، normalement تعلمت هو اللي كان معكم. سنة راح. اسمع، راح. ولا لا، عنده بزاف من راح. السنة راح. اقسم بالله لا غير صباح تلاقيت معاه. هو اللي normalement. قسما بالله لا صباح. نعاونكم. صباح كنت معاه، اما صباح اليوم تلاقيت معاه. هاو. والله لا صباح. Beaucoup appris. ما تمسخرش سيدي عليه. شكون؟ سيدي علي ما تهضرش عليه. شكون هو؟ ها؟ قول لهم شكون هو. سيدي علي عبو، سيدي علي عبو. ابوك ما تهضرش عليه، هذاك كاع هذاك ما عندكش la chance ما تهضر عليه، parce que ما تهضرش عليه، عنده كلش، هذا هو اللي عاون، هو اللي هو المدرسة. هو ما هو l'école. الحمد يعني عارف اللي لله. عاونهم كان لي بزاف. شرف، انا كنت صغير. اللي سنة. انا كنت صغير. على بالي. لعبت معاه كنت صغير، jamais الا كان داير لي كيما واحد صغير، الحمد لله يا رب. صغير وزيد عليه شويه، ما يبغيش يهضر بزاف وما يبغيش شغل. C'est vrai. انت فات السنة. انت صغير لازم تقدر كاع اللي كبار، الحمد لله اللي علمهم. كان يبغيني والله. علمهم يبغوا يربحوا. لا لا، كان ما يبغيش يبغيني. يخسر. ما يبغيش خسارة. لا لا، والله العظيم ما نكذبش عليك، Oui. ما فوتنا des bons moments ملاح. اما هلال كي يخسروا كي تجي هنايا اقسم بالله الهضرة ما تجيني. ما تجيش، ما تجي والله ما لا تجيني. هضره على الماكله. هو ود l'équipe. والله ما تجيني. ود الفريق، هذه هي. وانا ما ماشي تهضرش نبين. معايا كاع. هو اللي رفد كاع، هو اللي رفد كاع. انا ولا هذه هي. انا نبدا. هذو كاع خوتنا وكاع، بصح هلال عنده اللبسه تاعو في l'équipe. C'est vrai. كي نقولوا هلال نعرفوا كاع هلال حنايا. هلال القناص. هي. Bon، بنرجعوا برك للحوار ولو انه طولنا عليك شويه. اه معليش. معليش. من هو هلال احسن صانع العاب في الجزائر في الوقت الحالي؟ صانع العاب. في البطولة الاحترافية الاولى هذا الموسم. كاين بزاف les meneurs de jeu. اللي تعرفوا انت كاحسن. كاين مسعود، كاين جابو، كاين الحاج عيسى، كاين هذوما جديات. جديات. الميلود c'est que هذوما اربعه، لا دراك عطاهم ماشي خاطيهم، ماشي يقول لك هذو اربعة اللي meilleurs joueurs في ال milieu terrain هذوما. Normalement, oui. Offensif انا نحكي لك. Offensif. إيه. صانعين العاب. برك لان هلال ربما حاجة اللي انت تخشاها، على بالي بلي تخشاها بزاف، شكون هما les défenseurs اللي تخاف كي تلعب ضدهم؟ ماشي تخاف ولكن شكون؟ تحس بلي تكون agressif معاهم ولا هما يكونوا agressifs؟ شوف نكذب عليه نقول لك والله ما خاف حتى واحد. صح. اقسم لك نعرفوك بلي عندك صراحة واحد مشي كان يخوفني، كان يضربني، كان يحقرني. c'est vrai، هذاك هو ذاك اللي ديمبا هذاك تاع JSK اللي كان يحقرني، كان يضرب. شكون هو؟ ديمبا هذاك تاع ديمبا. اللي راح هذا كان يضرب برك، كان يلبس 49 يلبس هاك ويضرب، يعرف يضرب هذاك هو. mais بكل كاع احتراماتي للمدافعين ولا ماشي بحال انا لعبت حاجة كبيرة، الحمد لله داير confiance في روحي نلعب normal ماشي مشكل. هلال، ما هي الملاعب اللي تشوف روحك تلقى روحك فيها، كي تلعب فيها تلقى روحك فيها انك قادر انك تسجل، قادر انك دير؟ صح.